أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد، إن شاء الله تكونوا بصحة وسعادة وريحة بال يا رب. وصفتنا اليوم من أخطر الكيكات لذاذة، كيكة الليمون. تعالوا نحضرها مع بعض. بحتاج لحبتين من البيض بدرجة حرارة الغرفة. إذا حجم البيض عنا صغير بنحتاج 3 حبات. معلقة فانيليا وبشر ليمونة، 3/4 الكاسة من السكر. وهلأ بدي أخفقهن حتى يمتزجوا منيح ويصير معي القوام بهذا الشكل. هلأ بدي أضيف عليهم معلقتين من اللبن، عصير ليمونة، ليمونة حجم وسط، نص كوب من الحليب. وهلأ بدي أرجع أخفقهن، وهنن عم بينخفقوا رح أضيف عليهم نص كوب من الزيت. رح قوي السرعة شوي، وهيك صاروا معي جاهزين. رح أضيف عليهم كوب ونص من الطحين، معلقة كبيرة من ال baking powder، وبدي اضربهم بالخفاقة حوالي الدقيقة على سرعة خفيفة كتير. وهلأ بدي أحرك بالسباتولا من فوق لتحت باتجاه واحد حتى ما أخلي الهواء يطلع. وهلأ هون جبت قالب دهنته زيت ورشيت عليه شوية طحين، رح أحبي فيه الخليط. وهلأ رح وزع الخليط، نقره نقرتين، فوته على الفرن. درجة حرارة الفرن 180 محمى مسبقا، وبهي الشكل. شوفوا معي كيف. ولا أسهل من هيك. لا تنسوا تشاركوني آرائكم وتعليقاتكم. وهلأ بقدر أقلكم وصلنا لنهاية وصفتنا، تضلوا بخير ومع السلامة.